في الباباوات نسخة زيادة أجيبها لسيدنا. ماشي. شكرا. استاذنوا تفسير. اتفضل. بسم الله والابن والروح القدس الإله الواحد امين. نزلنا في الاصحاح الاول من انجيل معلمنا يوحنا البشير، بركاته على جميعنا امين. نراجع الايات اللي درسناها قبل كده انتوا حافظينها. في البدء كان الكلمة والكلمة كان عند الله وكان الكلمة الله. هذا كان في البدء عند الله. كل شيء به كان، يعني هو الخالق، وبغيره لم يكن شيء مما كان، يعني هو الوحيد الخالق. فيه كانت الحياة والحياة كانت نور الناس. النور يضيء في الظلمة. قلنا النور يبقى المسيح، الظلمة هي العالم. النور هو البر، الظلمة هي الخطية. النور هو الخير والصلاح، والظلمة هي الشر والأذية. الظلمة لم تدركه. قلنا تدركه دي لها معنيين. تدرك يعني تمسك، وتدرك يعني تفهم. يبقى الظلمة ما فهمتش النور وما مسكتهوش، معناها ما غلبتهوش. فالشر مش قادر يفهم الخير، لكن كمان مش هيقدر يغلبه. والناس ما عرفتش تفهم المسيح، لكن كمان ما قدروش يغلبوه. دي المقدمة لغاية آية 5 تتكلم عن المسيح الله. من أول آية 6 بقى دخل في جزء تاني عن يوحنا المعمدان. كان إنسان مرسل من الله اسمه يوحنا. فرق بين المسيح ويوحنا أن المسيح هو الله، ويوحنا إنسان مرسل من الله. هذا جاء للشهادة. يوحنا جه عشان يشهد للمسيح. وإحنا كل واحد فينا كمان كمثل يوحنا مطالبين أن نشهد للمسيح. هذا جاء للشهادة، ليشهد للنور. طبعا احنا قلنا ساعتها النور ما يحتاجش حد يشهد له. يعني حدش يقدر يقول صدقوني الكنيسة منورة دلوقتي، ما هي منورة. او حد يشهد ان الشمس منورة. لكن يشهد للنور لان في ناس تتعامى عن النور. في انسان اعمى مش شايف النور، فنقول له لا دي الدنيا منورة. او واحد نعسان لسه ما صحاش، فنقول له قوم دي الشمس نورت. فهو يوحنا يشهد للنور للناس اللي هم مش عايزين يصدقوا أن المسيح هو النور الحقيقي. هدف الشهادة لكي يؤمن الكل بواسطته. بعدين يأكد يقول لم يكن هو النور بل يشهد للنور. فرق كبير بين النور وهو المسيح وشاهد للنور وهو يوحنا. امال مين بقى النور؟ قال كان النور الحقيقي الذي ينير كل إنسان أتيا للعالم. ده المسيح بقى. كان في العالم. كان في العالم دي منذ الأزل، من ساعة ما خلق العالم وهو موجود في العالم، وقبل كده كمان. لكن في التجسد جه وسكن بوسطينا يعني. لكن هو في كل الأحوال تجسد وقبله وبعده المسيح موجود فين؟ كل مكان. كان في العالم وكون العالم به، اللي هي به كان كل شيء، ولم يعرفه العالم. الناس ما عرفتهوش. بالرغم ايه؟ إلى خاصته جاء
وخاصته لم تقبل. خاصته هم اليهود. خدنا الأسبوع اللي فات آيات كتيرة توري قد إيه إن ربنا اختار اليهود ليكونوا خاصة له من جميع الشعوب، مش عشان بيحبيهم ولا بيميزهم عن غيرهم، ولكن علشان يختار أو يأتي منهم المسيح. طيب انتوا شعب ربنا يعني اصطفاكم بنعمة خاصة، بالرغم ان انتوا ما فيكمش ميزة. كل الميزة ان هم نسل ابراهيم، عشان خاطر ابراهيم بس، ابراهيم واسحاق ويعقوب. لكن خاصته لم تقبل. حتى الناس دول اللي ربنا اداهم نعمة خصوصية ما قبلوهوش. ده اللي احنا درسناه من اول آية 12. آية بقى بتاعتنا احنا: وأما كل الذين قبلوه فأعطاهم سلطانا أن يصيروا أولاد الله، أي المؤمنون باسمه. أول حاجة قبول، تاني حاجة إيمان، المؤمنون باسمه. القبول والإيمان يعطي سلطان أن يصير الإنسان ابن الله. خلي بالكم، هي أعطاهم سلطانا أن يصيروا أولاد الله. ليه؟ لأن لسه في خطوة ثالثة مهمة تخليهم أولاد الله. عارفين هي إيه؟ معمودية. المعمودية عامل زي واحد ليه حق ياخد فلوس من جهة معينة، فيروح يتفاوض معهم ويقنعهم بحقه، فيكتبوا له مستند صرف. معاه في ايده مستند صرف، لكن معهوش الفلوس غير لما يروح الخزينة يديهم المستند ياخدوا الفلوس. فالقبول والإيمان يدوا سلطان اني اخد المعمودية. اول ما اخد المعمودية بقيت ابن، لكن قبل المعمودية لسه ما بقيتش ابن. الآية دي مهمة لأن في ناس يستخدموها من غير ما يركز على كلمة أعطاهم سلطانا. يقول لك اهو مجرد قبول المسيح والإيمان به صرت ابن الله، اتولدت من جديد وانت قاعد مكانك. نقول لا، ده أعطاهم سلطانا، لسه في خطوة ثالثة مشروحة في الإنجيل برضه. لابد من المعمودية بالماء. قبلوه بمعنى فهموه وصدقوه وأمنوا بكلامه وقبلوا خلاصه وطلبوا أن يحتموا في هذا الخلاص بالدم، دم المسيح. حكاية بقى يصيروا أولاد الله، في سفر أشعياء في نبوة جميلة أوي. يقول إني أعطيهم في بيتي وفي أسواري نصبا واسما أفضل من البنين والبنات، أعطيهم اسما أبديا لا ينقطع. الإنسان الذي يعيش مع الله ويدخل في عشرة معاه مش هيكتفي ربنا انه يجعله عبد بس، يجعله ابن. أعطيهم اسما أفضل من البنين والبنات. أما حكاية بقى إن إحنا نبقى أبناء بالمعمودية، فدي شرحها السيد المسيح لنيقوديموس، وهيجي لنا الاصحاح 3 نتكلم فيه بتفاصيل. لكن هنا ناخد الآيتين دول: الحق الحق أقول لك إن كان أحد لا يولد، أدي يولد ميلاد من فوق، يولد من فوق يعني من السماء، لا يقدر أن يرى ملكوت الله. دي اللي بنقول عليها في القداس منعما لنا بالميلاد الايه؟
الفوقاني. طب ايه الميلاد الفوقاني؟ شرحها المسيح: إن كان أحد لا يولد من الماء والروح لا يقدر أن يدخل ملكوت الله. يبقى هو ده الميلاد الثاني اللي بيخليني ابن جديد لأب جديد اللي هو الله، وتصير الكنيسة هي الأم. احنا صرنا أبناء الله. ويقول معلمنا بولس الرسول في روميا: إذ لم تأخذوا روح العبودية أيضا للخوف بل أخذتم روح التبني الذي به نصرخ يا آبا الآب. يعني إيه الآية دي؟ اللي بياخد روح العبودية يعني هيشتغل خدام عبد، فالعبد يخاف من سيده لأنه بكلمة واحدة ممكن يطرده. لكن الابن في البيت ما يخافش، ده أبوه، ده بيته. وإن خاف هيخاف خوف الحب، خوف الهيبة، خوف الحرص إن أبويا ما يزعلش مني، مش خوف على مستقبلي. خلي بالكم، اللي خايف على مستقبله معناها مهدد. مهما الإنسان اختلف مع أبوه، طالما الأب ده أب صالح مش هيطرده من البيت. فهو مش خايف على مستقبله، هو خايف على العلاقة. أما العبد يخاف من إيه؟ الطرد. لم تأخذوا روح العبودية أيضا للخوف بل أخذتم روح التبني، صرنا أبناء. بواسطة الروح ده نصرخ للآب، نقول له يا آبا. كلمة يا آبا دي ده الصراخ. الآب ده اللي احنا بنناديله، يعني المفروض لما تتكتب يتكتب يا آبا وبين قوسين الآب، يعني أنا بكلم الآب بقول له يابا. ويقول الروح نفسه أيضا يشهد لأرواحنا أننا أولاد الله. الروح القدس يشهد أن احنا أولاد الله. ويقول معلمنا يوحنا في رسالته الأولى: انظروا أية محبة أعطانا الآب حتى ندعى أولاد الله. يعني حكاية ان احنا نبقى أولاده دي نعمة فائقة ما كانتش البشرية تحلم بيها. الذين قبلوه أعطاهم سلطانا أن يصيروا أولاد الله، أي المؤمنون باسمه. هذه محبة. يعني عايزكم تتخيلوا مثلا طالب غلبان دخل الجامعة، دخل متهيب الموقف، حاسس حواليه طلبة أغنياء وأولاد ناس محترمين وليهم صداقات وليهم معارف، وبعدين شطار وعندهم إمكانيات يشتروا كتب ويشتروا ملازم ويشتروا مراجع وياخدوا دروس. أروح فين أنا في الدوسة دي كلها؟ بعدين دخل عند أحد الأساتذة بيتكلم معاه، بيسأله سؤال فرق له ورثى لحاله وقال له: يا ابني انت ايه ظروفك؟ قال له: انا انسان غلبان. قال له: طب ما تبقاش ابني، انا مستعد اتبناك. يقول له: ابنك ده انا كنت بتمناه انك تسمعني بس عشان تحل لي السؤال دوت ولا تساعدني في الحاجة دي. ابقى ابنك؟ ده ايه دي قد ايه فرحته وقد ايه ثقته. بس خلي بالك، فرحته بواحد استاذ في جامعة، وثقة دي هتستمر 4 سنين بتوع الدراسة، وبعد كده هيخرج بره مش هيساعده في حاجة، مش عارف يساعده في حاجة. هو جايز جوه في مجاله يقدر يساعده. لكن ايه رأيك بقى لما يكون ربنا خالق السماء والأرض الذي به كان كل شيء وبغيره لم يكن شيء مما كان، الذي فيه كانت الحياة اللي هو نور العالم، يقول لي أنا أبوك؟ ما هذه المحبة؟ انظروا أية محبة أعطانا الآب حتى ندعى أولاد الله. وهذه البنوة لله تعطينا حاجة أهم من أي حاجة في الدنيا. يقول معلمنا بولس: إن كنا أولادا فإننا إيه؟ ورثة أيضا، ورثة الله ووارثون مع المسيح.
يعني جايز في القصة اللي أنا حكيتها دي الطالب يقول للأستاذ أنا متشكر على تعبك معايا وأنك هتتبناني وتاخد بالك مني وإحنا في الكلية بدل ما أنا حاسس أن أنا غريب وغريق. يقول له لا مش كده، ده أنا عايزك تيجي تسكن معايا في بيتي، أنا ما عنديش ولاد وعايزك تكون معايا. ومش كده وبس، أنا عندي أموال طائلة وملياش وريث، أنا هكتبها باسمك. طيب دي أموال، لكن ده ملكوت أبدي. فنحن في نعمة عظيمة، إن كنا أولادا فإننا ورثة أيضا، ورثة الله ووارثون مع المسيح. نعمة البنوة اللي خدناها تفتح لينا باب السماء. طيب احنا بقينا أولاد ربنا وقدامنا ميراث عظيم مستنينا. فيش مسؤولية؟ لا، في مسؤولية. اسمع الآية دي: إن علمتم أنه بار هو فاعلموا أن كل من يصنع البر مولود منه. فعايز تقول لي أنت مولود من الله وأنت مش بتعمل البر، تبقى بتخدع نفسك. أنا هنا بأكد على الآية دي لأن في ناس يقول يكفيك الإيمان خلاص بقى مش لازم تعمل البر. لا، ده هنا حطها معلمنا يوحنا علامة على صدق بنوتك لله. عارفين المثل اللي بيقول من شابه أباه؟ هو كده، هو بار، انت ابنه فتعمل البر. ويقول معلم ربنا يسوع المسيح نفسه في الموعظة على الجبل: إن لم يزد بركم على الكتبة والفريسيين فلن تدخلوا ملكوت السماوات. طب ليه يا رب بتطالبنا بحاجة زيادة قوي كده؟ قال لأن هم كتب الفريسيين كانوا متدينين لكن عبيد، علاقتهم بالله علاقة العبودية، ومع ذلك عملوا البر. انت النهاردة في مرتبة الابن، يبقى لازم البر بتاعك يزيد على البر بتاعه. طيب يا رب أنا إنسان ضعيف. يقول خلي بالك معلمنا يوحنا: كل من ولد من الله لا يخطئ، تغلطش، بل المولود من الله يحفظ نفسه والشرير لا يمسه. الآية دي كأنها نصيحة، همسة في الأذن، مش تقرير. يعني عشان ما هيجيش حد فينا يغلط يقول يظهر ان انا مش مولود من الله لان الآية بتقول من ولد من الله لا يخطئ. دي معناها واحد بيقول لابنه يا ابني. ولاد الناس ما يعملوش كده، ولاد الناس المحترمين ولاد ربنا ما يعملوش كده. فيوحنا بيقول لنا اللي اتولد من الله ما يغلطش، عيب. طب انا غلطت، يلا بسرعة، ان اعترفنا بخطايانا فهو ايه؟ امين وعادل. الاول تنبيه، طب افرض غلطت، عندنا العلاج. لكن ما تسيبش نفسك في الخطية لألا تضيع نفسك. يقول بهذا أولاد الله ظاهرون وأولاد إبليس. إيه اللي بيميز؟ قال كل من لا يفعل البر فليس من الله، وكذا من لا يحب أخاه. حاجتين مهمين: يفعل البر. البر هو الإحسان، البر هو الصالحات، البر هو الأعمال الجيدة اللي بيها تخدم الناس وبيها كمان تنشر الخير وتخدم ربنا. كل من لا يفعل البر فليس من الله. امال الناس اللي يقولوا الإيمان كفاية والنعمة كفاية دي، نقول ما هو الآية واضحة مش محتاجة تأويل. الحاجة التانية: من لا يحب أخاه. يبقى صنع البر ومحبة الإخوة على طول، لأن ربنا أصلا كده. الله يصنع البر باستمرار. نقول فلنشكر صانع الإيه؟ هو صانع خيرات.
ويحب الجميع. فالابن يعمل زيه الخير ويحب الناس. وعشان كده في انجيل متى قال لنا طوبى لصانعي السلام لانهم ابناء الله يدعون. مش بس انا قبلت وامنت بيه وتعمدت، لكن كمان لازم اعمل البر، لازم احب الاخوه، لازم احفظ السلام واصنعه مع الناس. ويقول معلمنا بولس في رسالة روميا علامة تانية تبين ان انت ابن ربنا: كل الذين ينقادون بروح الله فأولئك هم أبناء الله. ينقادون بروح الله يعني انت كل خطواتك روح الله بيرشدك فيها ويمسكك منها. تقول طب اعرفها ازاي؟ من ثمارهم تعرفونه. في انسان تلاقي كل خطواته خير ويخدم الاخرين ومبتسم والدنيا جميله، وفي انسان طول الوقت خناقات، طول النهار صراع، ويفقد الناس ويزعل من الناس والناس تزعل منه. ده روح الله اللي بيقوده. في انسان دائم الشكاوي، ما اسهل يكتب وينشر على النت، ما اسهل يكتب ويشتكي. مش ممكن يكون روح الله بيقوده. روح الله يقود الإنسان للهدوء والسلام والحب والصفاء، يريح الناس مش يتعبها. كل الذين ينقضون بروح الله فأولئك هم أبناء الله. أبناء الله ظاهرين، وكذا أبناء إبليس. كل من يصنع البر هو من الله، كل من لا يصنع البر ليس من الله. ويقول كده كمان: بهذا نعرف أننا نحب أولاد الله. إمتى؟ إذا أحببنا الله وحفظنا وصاياه. عشان كده معلمنا بولس لما كان بيشرح في رسالة روميا مين هم أولاد إبراهيم، اليهود كانوا بيفتخروا إن هم أولاد إبراهيم. قال لهم لا، مش شرط. خلي بالكم انتم، ابراهيم خلف ولدين، اسماعيل واسحاق. هل تعتبروا نسل اسماعيل زيكم يعني؟ قالوا لا لا لا، اسحاق. طب اسحاق خلف ولدين، يعقوب وعيسو. هل تعتبروا نسل عيسو زيكم؟ قالوا لا لا، يعقوب. اذا ليس كل نسل ابراهيم ولا كل نسل اسحاق. يقولوا قال لهم: إذا ليس أولاد الجسد هم أولاد الله، بل أولاد الموعد يحسبون نسلا. نفس الكلمة تتقال لنا. أنت بتعتبر نفسك ابن لله ليه؟ تقول له قبلته وأمنت بيه وتعمدت. أقول لك زي اليهود اللي بيفتخروا إن هم أولاد الله لأنهم نسل إبراهيم. ليس كل أولاد الجسد هم أولاد الله، بل أولاد الموعد. لازم بعد القبول والإيمان والمعمودية أن تحيا بالبر ومحبة الإخوة وصنع السلام، وإلا تفقد بنوتك. ما يقدرش إسماعيل ونسله يقف ويفتخروا: نحن أولاد إبراهيم. يقول له: فين إبراهيم وفينك أنت؟ مش بس الذين ولدهم إبراهيم، بل الذين يسلكون في خطوات إيمان إبراهيم. قالها بولس الرسول. مش بس أولاده حسب الجسد، لكن لازم يسلكوا في خطوات إيمانه. برضو من ضمن مجد بنوتنا لله إن احنا بقى عندنا حرية. يعني العبد عليه التزامات وقوانين ومواعيد. الأجير يتعمل له مواعيد حضور وانصراف وأجازات ونظام للمرتب وغيره. الابن يبقى حر، صاحب الملك، بيروح في الميعاد اللي يناسبه ويجي في الميعاد اللي يناسبه، يأجز في اليوم اللي عايز يأجز فيه. وطبعا بيكون قلبه على الشغل أكتر من الأجير. مش الحرية دي معناها
انه يكسل ويبوظ، لان الحاجة بتاعته. عشان كده دي سماها الكتاب المقدس حرية مجد أولاد الله. يقول الخليقة نفسها أيضا ستعتق من عبودية الفساد إلى حرية مجد أولاد الله. لما احنا نبقى أحرار نبقى أبناء، والعكس صحيح. إحساسك بأنك ابن تبقى حر، ودايما الحرية مسؤوليتها أكتر. انتوا عارفين زي ايه؟ ممكن واحد يترقى في الشغل فيصل إلى درجة معينة يقولوا له أنت دلوقتي مش ملتزم تمضي حضور وانصراف. واحد وكيل وزارة ولا مدير إدارة، هل ده معناها ما بيروحش؟ ده يلاقي نفسه قبل الموظفين موجود، وبعد ما الكل يمشي يكون هو قاعد لسه بيخلص شغل. وفي بعض الوظائف اللي هو ملوش حضور وانصراف تلاقيه حتى في الأعياد اللي كل الناس واخدة أجازة واقف في الشارع. تلاقيه رئيس حي لكن في العيد نازل عشان يشوف الدنيا ماشية ازاي. تلاقيه ضابط كبير في يوم اللي فيه الناس كلها بتتفسح وبتعيد وبتهيص واقف يحفظ لهم الأمن. مش يقول أنا خلاص بقت رتبتي لا تسمح أن أنا أمضي وأتمم، مسؤوليته زادت. وهكذا نحن أيضا لما كنا عبيد كان في مطالب، لما صرنا أبناء بقى في مسؤولية. ويقول انتظار الخليقة يتوقع استعلان أبناء الله. استعلان أبناء الله يعني المجد اللي مستنينا. ايه المجد اللي مستنينا؟ في حقيقة معلمنا يوحنا قال كلمة عجيبة جدا، ركزوا فيها. أيها الأحباء الآن نحن أولاد الله، دي آخر حاجة وصلنا لها. ولم يظهر بعد ماذا سنكون، يعني في حاجة أكتر لسه مش عارفينها. لم يظهر بعد ماذا سنكون. طيب يا معلمنا يوحنا انت راجل يعني قريب من ربنا، ما سربتلناش معلومة كده من الكنترول نعرف هيبقى ايه؟ قال يعني نعلم أنه إذا أظهر نكون مثله لأننا سنراه كما هو. نكون مثله يعني المجد والبهاء والجمال بتاع المسيح يبقى فينا. قال احنا عندنا يعني إشاعة بتقول كده، نعلم. لكن ايه اللي يحصل بالظبط؟ حاجة تفوق العقل. الآن نحن أولاد الله، لكن لسه مستنينا ترقية تانية. سنكون مثله لأننا سنراه كما هو، سنراه في مجده، بدون بقى الحاجب بتاع الجسد أو التجسد يعني، أو إن هو مخبي مجده. كل ده هيبقى مستعلن. عشان كده احنا في الملائكة هنبقى في الأبدية زي الملائكة. المسيح كده لأنهم مثل الملائكة وهم أبناء الله إذ هم أبناء القيامة. حكاية إن احنا نبقى أبناء الله دي فتحت لنا منافذ ضخمة جدا للمجد الأبدي. وهناك نبوة ذكرت في سفر هوشع عن الأمم اللي هم كانوا مش شعب الله وبقوا أبناء الله. يقول يكون عدد بني إسرائيل كرمل البحر الذي لا يكال ولا يعد. ليه؟ لأن مش بس بني إسرائيل بحسب الجسد، هينضم إليهم كل الأمم اللي هم احنا المسيحيين، فيبقى العدد محدش يقدر يحصيه. ويكون عوضا عن أن يقال لهم لستم شعبي لأنهم كانوا وثنيين، يقال لهم أبناء الله الحي. والنبوة دي استخدمها معلمنا بولس في رسالة روميا، ويكون في الموضع الذي قيل لهم فيه لستم شعبي أن هناك يدعون أبناء الله الحي. بعد ما كنا غرباء، جدودنا القدام جدا قدماء المصريين كانوا بيعبدوا الأوثان والآلهة الغريبة،
صرنا أبناء الله الحي. الناس بقى اللي قبلوه وأمنوا بيه وأعطاهم سلطانا أن يصيروا أولاد الله، آية 13 يقول الذين ولدوا ليس من دم ولا من مشيئة جسد ولا من مشيئة رجل بل من الله. كلمة دم ومشيئة جسد ومشيئة رجل معناها الميلاد الجسداني. من الله معناها الميلاد الايه؟ الروحاني الثاني من الماء والروح. طب ليه قال ليس من دم؟ في سفر الأعمال يقول وصنع من دم واحد كل أمة من الناس يسكنون على كل وجه الأرض. يعني الدم في جسم الإنسان ده أهم عنصر فيه الحياة. بعد عنكم لو واحد اتعور ودمه اتصفى بيموت. فالدم ده هو علامة الحياة. عشان كده يقول ليس من دم، صنع من دم واحد كل أمة من الناس. كلمة دم واحد ممكن واحد يعترض ويقول ده الدم فصائل وكل واحد فصيلته غير التاني. أيوة صح فصائل، لكن الدم هو الدم، دم واحد بمعنى نفس التركيبة. يعني كلنا الدم بتاعنا هيموجلوبين وبلازما، كرات دم حمراء كرات دم بيضاء وصفائح دموية، التركيبة واحد، تخلف بس في الايه؟ في الفصيلة، لكن الدم هو الدم. الذين ولدوا ليس من دم ولا من مشيئة جسد ولا من مشيئة رجل بل من الله. ايه كلمة مشيئة جسد؟ كلمة الجسد في العهد الجديد كله تقريبا ترمز للإنسان العتيق، الإنسان المولود بحسب آدم وحواء. وكلمة روح يقصد بيها الإنسان الجديد المولود من الماء والروح. لما نفهم اللفظين دول نصوص كتيرة هقراها دلوقتي هتبقى واضحة قدام. يعني مثلا في أفسس بولس الرسول بيتكلم عن الوضع قبل المعمودية، يقول الذين نحن أيضا جميعا تصرفنا قبلا يعني إيه؟ قبل المعمودية. تصرفنا بينهم بين الشعوب والأمم في شهوات جسدنا عاملين مشيئات الجسد. إيه مشيئات الجسد؟ الإنسان العتيق. الإنسان العتيق اللي هو القديم المولود بحسب آدم وحواء، اللي هو ما فيهوش النعمة بتاعت المعمودية، كل فرحته بالأكل والشرب والفسحة والنومة والهيصة تسعده، والعمل الروحي يزعجه. لما نقول له تعالى النهارده صلينا قداس من 1 ل5 يقول لك ايه كتير قوي مش هستحمل. طب احنا تعالى هنعمل ماتش نلعب 5 ساعات ونروح نجري. فده الإنسان العتيق. العمل الروحي يزعجه والعمل الجسدي يفرحه. العكس بقى، الإنسان الروحاني اللي هو مولود في المعمودية والمعمودية لسه مصحصحة فيه ومنورة، تلاقي يشتاق للعمل الروحي، يجري عليه، يدور عليه ويشمشم انتوا هتصلوا فين، هنعمل سهرة فين، قداس، خلوة، رحلة لدير. ودي تسعده. لما يقول له انت ازاي بس رايح دير، ده احنا عندنا بنت خالتك مش عارف هتتجوز وعاملين لها ليلة الحنة وهيصة ورقص وشرب والدنيا جميلة، تعال بس نجملهم. يقول له الجو ده مش بيسعدني، بتعب، بدخل فيه اتخنق، مش مستريح. لا لا لا، يقعد يقولوا عليه معقد وحاجات زي كده، لكن هو بالنسبة له مش عقد، هو دي مش بتريح، يتخنق في الجو ده لأنه إنسان جديد. عشان كده بولس الرسول بيقول قبل المعمودية احنا تصرفنا زيهم كده.
مش هنتقلط عليهم، احنا كنا كده في شهوات جسدنا عاملين مشيئات الجسد والأفكار، وكنا بالطبيعة أبناء الغضب كالباقين أيضا، لأن اللي بيعمل كده يحط نفسه تحت الغضب. سيد المسيح بقى هو اللي فسر لنا يعني إيه جسد يعني إيه روح. في انجيل يوحنا الاصحاح 3 آية 6 قال: المولود من الجسد جسد هو، ومولود من الروح هو روح. خلي بالكم واحنا قاعدين دلوقتي كل واحد يقيس نفسه. انا ايه الشيء اللي بيسعدني؟ جو الكنيسة ولا القهاوي؟ مش انتوا ملاحظين كده ان في رجاله منكم مش ممكن يهوب على قهوه، يعني يقول لك انا اشرب كوبايه شاي. يا عم تعالى نشربها في البيت، انا مش واخد على القعده دي، ده احنا هنستناه 5 دقايق. يقول لي انا بتكسف، ما اقدرش اقعد في الشارع كده. يا عم ما الناس كلها قاعده انا ما اقعدش. الحكايه دي ما تستهوينيش. تعالى نقعد في حوش الكنيسه. يقول له هي حتى دي في الكنيسه؟ ايوه، اي ده المكان بيريحني، هذا هو موضع راحتي. في واحد تاني لا، ده هو جاي عشان يحضر جنازة، الصندوق اتأخر ربع ساعة يقف بره، ما يدخلش يقعد جوه، ما هو مش طايق. وبعدين يجي يدخل الصندوق يوري وشه للناس ويقعد مستنيهم بره. طب ادخل احضر الصلاة. حتى دي مش قادر. على طول بتبان طبيعة الإنسان ده جديد ولا عتيق. الصيام قرب، الصيام جه، في ناس تفرح وفي ناس تنزعج، في ناس توصل صيام بصيام، وفي ناس تقصقص الصيام تقول لك انا مش هصوم اول جزء مش عارف ايه. المولود من الجسد جسد هو، طلباته كلها جسدية. والمولود من الروح هو روح، شبعوا دايما شبع روحاني. والسيد المسيح قال الروح هو الذي يحيي، أما الجسد فلا يفيد شيئا. لو عشت حسب الجسد مش هتستفيد، لكن الروح يحيي. وقال الكلام الذي أكلمكم به هو روح وحياة، امشوا في سكة الروح. وقال لليهود أنتم حسب الجسد تدينون. حسب الجسد يعني إيه؟ قوانين بتاعة الإنسان العتيق اللي قاعد عينيه مفتحة على أخطاء الناس ويصطاد الأخطاء ويهين ويهزأ ويزعل ويتهم. إيه ده؟ يقول أما أنا فلست أدين أحدا. أنت المسيح يقول أنا مش هدين، أنت مش هدين وإحنا عاملين ندين في بعض. يقول ما أنتم حسب الجسد تدينون. أنا هعمل زيكم. شفتوا الخطورة بتاعت الإدانة؟ عينيك مفتحة ليه على أخطاء الناس، لأنك أنت بتغلط فعرفت إن في غلط. وأحيانا الإنسان لما يكون بيغلط يرى كل الناس غلطانين حتى لو ما غلطوش، ويدين على الفاضي. أنتم حسب الجسد تدينون أما أنا فلست أدين أحدا. ويقول أيضا معلمنا بولس لما كنا في الجسد. يقول له امال انت دلوقتي فين؟ يقول دلوقتي احنا في الروح. ازاي ما انت عايش في وسطنا بالجسد؟ يقول لا، ده كلام بكلم جسد يعني قبل المعمودية. لما كنا في الجسد كانت أهواء الخطايا التي بالناموس تعمل في أعضائنا لكي نثمر للموت. يعني ايه أهواء الخطايا التي بالناموس؟ الناموس يقول لا تقتل، فأهواء الخطايا عن الميول للقتل والانتقام موجودة جواي تعمل في أعضائنا. الناموس يقول لا تزني، لا تسرق، لا تشهد بالزور. أهواء الخطايا دي معناها الميول نحو تتميمها جوانا عشان نثمر للموت. طب بعد ما بقيت بقى مش في الجسد في الروح، قال خلاص كل الميول دي دبلت. بقى في واحد مسيح يقتل؟ ليه طيب؟
لأن خلاص ميول الخطية دي دبلت. كل الخطايا الميول بتاعتها تدبل جوه الإنسان فيصير حر. تقول لي طب ما احنا بنغلط ليه بقى؟ لأن الميول دي تغيب وتقب كده، تحارب، فيبتدي الإنسان يروح ايه؟ خابطها. عارفين لما يكون واحد عنده مرض خطير ويروح للدكتور يقول له لا استنى، ده انت لازم تاخد علاج مثلا لمدة 6 شهور مثلا، وبعدين قاعد ياخد العلاج بانتظام وبكفاءة فالمرض خلص. الدكتور يقول له مبروك انت دلوقتي ايه؟ شفيت تماما خلاص. قال له بس تفوت عليا كل 3 شهور لحسن ايه؟ المرض يقب. فيبتدي يتابع بقى، يعمل تحاليل معينة ويقارن الدكتور النسب هنا بالمرة اللي فاتت، يقول طب بعد 6 شهور تعالى لي، لا ده انت كده رائع ممتاز. وهي مرة يقول له استنى بقى هنحتاج ناخد دواء يقطع دبره. ليه؟ اصل النسبة عليت سنة، مش هنديله فرصة. طول ما انت متابع يبقى الواحد في ايه؟ في امان. فهو كده ساعة ما رحنا لربنا يوم المعمودية قال انت عندك مرض خطير اسمه الموت، هموتهولك في المعمودية، بس تعالى لي كتير عشان تتناول، تعالى لي كتير تعترف، خليك واخد بالك لأقل حاجة من الخطايا دي تقب. أول ما تقب تعالى لي أروح أنا إيه؟ مفطسها. فتقعد باستمرار نقي وباستمرار جديد. لكن لو سبت نفسك هيطلع، هنحتاج ناخد علاج شديد. لما الواحد بقى يأثر في حق نفسه وما يروحش للدكتور في الميعاد ويتأخر، وبعدين بعدها بشهرين 3 اتأخرت ليه؟ المرض بدأ ينمو، هنضطر ناخد كورس جديد. يقول يا ريتني كنت جيت في الميعاد. عارفين الحياة الروحية كده بالظبط. عشان كده يقول معلمنا بولس إذا لا شيء من الدينونة الآن على الذين هم في المسيح يسوع، بس بشرط السالكين ليس حسب الجسد بل حسب الروح. مش ماشيين على دماغهم، الجسد بيقودهم، لكن حياتهم الروحية هي النشيطة. فإن الذين هم حسب الجسد فبما للجسد يهتمون، ولكن الذين حسب الروح فبما للروح. قلنا حسب الجسد يعني الإنسان القديم، حسب الروح الإنسان الجديد. تهتم بما للروح معناها الصلاة والعبادة والصيام والتسبيح والخدمة وقراية الانجيل والاجتماعات الروحية والقداسات. هي دي اللي بتشغل وقتك وبتشغل اهتماماتك وبتشبعك وبتخرج منها متعزي وفرحان، مش عايز حاجة من الدنيا. بما للروح. وقال اهتمام الجسد هو موت، ولكن اهتمام الروح هو حياة وسلام. اللي هيمشي ورا جسده في الآخر هيموت. كتير من آباء البرية لما كان يصوم كان يقول هو أنا لو اديت أكل زيادة لجسمي معناها أن أنا بغذي الدود، مش كده؟ لأن الجسد ده هياكله الدود، فأنا عمال أخزن له أكل. طب أنا يعني أعمل لغيري؟ أعمل الدود؟ أنا أدي حياتي الروحية هي دي اللي هتقعد معايا. فالذي يهتم بالجسد اهتمام موت، ولكن اهتمام الروح هو حياة أبدية كمان وسلام في الأرض. اهتمام الجسد هو عداوة لله، إذ ليس هو خاضعا لناموس الله لأنه أيضا لا يستطيع. الجسد لا يستطيع أن يخضع لله. الذين هم في الجسد لا يستطيعون أن يرضوا الله لأن إمكانياتهم ضعيفة، ما يعرفش يرضي ربنا. وأما أنتم اللي هو المؤمنين فلستم في الجسد بل في الروح، لأن أنتم تعمدتم إن كان روح الله ساكنا فيكم. أي نقول له ساكن خلاص. ولكن إن كان أحد ليس له روح المسيح فذلك ليس له. يعني لو واحد مش متعمد
خلاص ما نقدرش نلزمه بحاجة مش هيقدر عليها. وإن كان المسيح فيكم فالجسد ميت بسبب الخطية. الجسد ميت يعني دبلان، الإنسان العتيق دبلان من جهة الخطية، وأما الروح فحياة بسبب البر. فإذا أيها الإخوة نحن مديونون، ليس للجسد لنعيش حسب الجسد، لكن مديونين لمين؟ للروح، عشان نسلك الروح. لأنه إن عشتم حسب الجسد فستموتون، ولكن إن كنتم بالروح تميتون أعمال الجسد فستحيا. عشان كده معلمنا بولس الرسول وبخ أهل غلاطيا بكلمة ناشفة كده، قال لهم أهكذا أنتم أغبياء أبعدما ابتدأتم بالروح تكملون الآن بالجسد؟ ينفع؟ بعد ما ترقيت وبقيت ابن وعندك إمكانيات ونعمة تسيب ده كله وتسلك حسب الجسد؟ عشان كده قال اسلكوا بالروح فلتكملوا شهوة الجسد. أول ما تسلك بالروح معناها صلواتك بقت نشيطة، قرايتك في الكتاب المقدس منتظم، خلوتك وتأملاتك وقعدتك مع المسيح كتير، هتلاقي أنت طبيعي بقيت شبعان فلا تكمل شهوة الجسد. لأن الجسد يشتهي ضد الروح والروح ضد الجسد، وهذان يقاوم أحدهما الآخر حتى تفعلون ما لا تريدون. هتلاقي نفسك أنت مش راضي على اللي بتعمله. طب وليه ادخل ليه في العذاب ده؟ أبطل، مش قادر، خلاص أقوي الحتة الروحية. عشان كده الكنيسة تقول إيه؟ بيوت صلاة، بيوت طهارة، بيوت بركة. أول ما ابتدي بالصلاة أمتلئ بالطهارة، وبعدين يمتلئ البيت بالبركة. وهنا في نص تاني في غلاطيا يشرح لنا يعني إيه الجسد. الجسد مش معناها العضلات والعظم والأجهزة بتاعتنا اللي احنا محتاجينها. احنا مش بنتكلم عن الجسد اللي هو أعضائنا اللي احنا محتاجينها، لكن بنتكلم عن الجسد بمعنى الإرادة المنحرفة، الشهوات الرديئة. قال كده أعمال الجسد ظاهرة التي هي زنا وعهارة ونجاسة ودعارة وعبادة أوثان وسحر وعداوة وخصام وغيرة وسخط وتحزب وشقاق وبدعة، حسد وقتل وسكر وبطر. أمثال هذه التي أسبق فأقول لكم عنها كما سبقت وقلت أيضا إن الذين يفعلون مثل هذه لا يرثون ملكوت الله، ولكن الذين هم للمسيح اللي هم إحنا قد صلبوا الجسد مع الأهواء والشهوات. لازم كده نصلب الجسد، معناها نسمره، ومعناها ما ندلوش غير الاحتياجات الصح في الوقت الصح بالكمية اللي على قده، من جهة الأكل والنوم والراحة والفسحة وكل حاجة، الحاجة الصح بالمقدار بتاعها في وقتها. لأن من يزرع لجسده فمن الجسد يحصد فسادا، ومن يزرع للروح فمن الروح يحصد حياة أبدية. ويقول معلمنا بطرس أيها الأحباء أطلب إليكم كغرباء ونزلاء أن تمتنعوا عن الشهوات الجسدية التي تحارب النفس. خلاصة الكلام إن إحنا بالقبول المسيح والإيمان والمعمودية صرنا أولاد الله. أولاد الله دي بتحتم عليا إن أنا أسلك سلوك راقي يليق بأولاد الله، وإن أنا أترك عني حياة ما قبل المعمودية، حياة الإنسان الجسداني، الإنسان العتيق اللي ما فيهوش النعمة بتاعت المعمودية. الذين ولدوا ليس من دم ولا من مشيئة جسد ولا من مشيئة رجل بل من الله. ولدوا من الله، دي نعمة. يقول معلمنا بولس بالنعمة مخلصون
بالإيمان، وذلك ليس منكم، لا دم ولا جسد ولا رجل، هو عطية الله. يقول ليس من أعمال كي لا يفتخر أحد. يعني النعمة اللي خدناها دي مش بشطارتنا، ده اداها لنا بالمعمودية عشان ما حدش يفتخر ويقول له أنا أحسن من غيري. أنت أحسن في إيه؟ ده أنت أخدتها من عند ربنا. ويقول معلمنا يعقوب تعليقا على الذين ولدوا ليس من دم: شاء فولدنا بكلمة الحق لكي نكون بكورة من خلائقه. الله ولدنا بكلمة الحق، صرنا أولاده، مولودين ثانية لا من زرع يفنى بل مما لا يفنى. إيه هو؟ كلمة الله الحية الباقية إلى الأبد. طبعا الآيتين اللي قريتهم دلوقتي بيخلوا بعض الناس يظنوا أن الميلاد الجديد مش بالمية لكن بالكلمة، عشان في آيتين قالوا كده: ولدنا بكلمة الحق، والتانية مولودين ثانية بكلمة الله الحية الباقية إلى الأبد. نقول لا، لو سمحتوا نكمل آيات، ما تنسوش فدفنا معه بالإيه؟ بالمعمودية. وفي كلوسي الآية اللي بعديها يقول مدفونين معه في المعمودية، مرتين اهو. وفي بطرس الأولى يقول عن الطوفان الذي مثاله يخلصنا نحن الآن، أي المعمودية. وفي رسالة أفسس بنقولها كل يوم: رب واحد، إيمان واحد، معمودية واحد. والمسيح لما أرسل تلاميذ وقال لهم اذهبوا وتلمذوا جميع الأمم وعمدوهم باسم الآب والابن والروح القدس. ويوحنا قال عن المسيح: أنا أعمدكم بماء للتوبة، لكن الذي يأتي بعدي هو أقوى مني، الذي لست أهلا أن أحمل حذاءه، هو سيعمدكم بالروح القدس ونار. إذا لما يجي يكلمنا عن الإيمان وعن القبول وعن كلمة الله اللي بنتولد بيها، لازم نحط جنبها كمان الآيات الخاصة بالمعمودية. ونختم: لأنكم جميعا أبناء الله بالإيه؟ بالإيمان بالمسيح يسوع. والنعمة دي بتاعت إن احنا بقينا أولاد الله قال عنها معلمنا بطرس في رسالته الثانية: قد وهب لنا المواعيد العظمى والثمينة لكي تصيروا بها شركاء الطبيعة الإلهية، هاربين من الفساد الذي في العالم بالشهوة. لما نبقى أولاد الله ونهرب من الشهوة والفساد، نبقى شركاء الطبيعة الإلهية، لأن حياة الله تنسكب فينا. لإلهنا المجد الدائم إلى الأبد، آمين. أسئلة؟ واحدة بتقول: أرجوك قل لي كيف أصلي. أنا كل يوم بصلي، لكن هو الكلام بدموع وندم على خطاياي، بصلي في الإجبية. هل أنا كده زي المرائين؟ أنا مش عارف أصلي إزاي. ليه ما كده حلو؟ يعني الواحد بيستخدم الإجبية بدموع مطنيات وبيقرع صدره وبيقدم توبة، في إيه أكتر من كده؟ حاجة جميلة. لو واحدة متجوزة زواج في كنيسة أخرى مش بتاعتنا، أبونا رافض يناولها، ماذا تفعل؟ تصلح الأوضاع اللي هي فيها وبعدين تتناول. حد بيقول: الأسبوع اللي فات احنا جايين من أماكن بعيدة عشان ناخد الهدية بتاعة مسابقة سفر أشعياء. لاحظنا ان انت مش مهتم بينا خالص، وكان واحد طول الوقت عمال يكلمك أثناء توزيع الجوائز.
مما أفقد حلاوة الهدية لينا. يا ريت أي شخص عنده موضوع أو مشكلة يكون في وقت غير وقت الاجتماع. أنا متأسف، تزعلوش مني يعني. صلي لنا عشان في قرارات كثيرة في حياتنا. آمين يا رب. أنا مسيحي أرثوذكسي لكن تم زواجي في كنيسة تانية، ماذا أعمل؟ صلح الجواز. يعني روح لأبونا قول له أنت متجوز في أنهي كنيسة، فيكلل لك. إذا كان هناك خطأ يتصلح. لو خطأ ما يتصلحش يبقى أنت حطيت نفسك في حاجة صعبة أوي. نرجو وضع مواعيد قداساتك على الموقع وخصوصا أيام الصوم الكبير. يعني مش عارف، في ناس نبهونا قالوا بلاش الحكاية دي، مش عارف أعمل إيه تفسير الآية اللي بتقول والمرأة هربت إلى البرية حيث لها موضع معد من الله لكي يعولها هناك 1260 يوما. في اصحاح آخر بيقول 42 شهر أو 3 سنين ونص. هو نفس الرقم، يعني 1260 يوم هم 42 شهر، وهم بعينهم 3 سنين ونص. و3 ونص دي نص السبعة تكمل كمال الزمان، لأن الزمن متقسم أسابيع. فلما يقول نص أسبوع معناها وضع مؤقت. فالثلاثة دول بيشرحوا وضع مؤقت. سؤال في دوكسولوجية السمائيين بنقول ميخائيل هو الأول، غبريال هو الثاني، رافائيل هو الثالث كمثال الثالوث. ايه معنى كلمة كمثال الثالوث؟ هل الرؤساء الثلاثة هم واحد عشان نقول عليهم مثال الثالوث؟ لا، هما مثال الثالوث في أسمائهم فقط. كلمة ميخائيل معناها من مثل الله، ده الآب، مين زيه؟ ملوش زي. جبريئيل معناها جبروت الله أو قوة الله، وده الابن هو قوة الله. رافائيل معناها شفاء الله، ده الروح القدس الشافي. فثلاثة ملائكة أسميهم على مثال الثالوث. في سؤال بيقول في السنكسار بيقول الاحتفال بعودة رأس مار مرقس إلى الديار المصرية. وبعدين في كتاب منهج إعداد خدمة بيقول إن محاولة سرقة الرأس باءت بالفشل، وإنما ما سرق هو رفات مار مرقس. ما أعاده لنا قداسة البابا هو بابا كرولوس، جزء من رفات مار مرقس وليس الرأس. القصتين صح، يعني اللي رجعوا البابا كيرلس السادس جزء من رفات مار مرقس مش راسه كانت موجودة في اسكندرية وسرقت، لكن زمان حاولوا يسرقوها ما قدروش، يعني حاليا مش موجودة، لكن كانت موجودة إلى عهد قريب. وكان يقول البطرك لما بيترسم بابا يروح اسكندرية وياخد رأس مار مرقس في حضنه من ضمن طقس الرسامة يعني. سؤال ازاي في قصة أمنون وثامار قالت لأخوها لو عايز تتجوزني قول للملك لأنه لا يمنعني منك. السؤال كيف الملك لا يمنع أمنون عن ثمار والشريعة صريحة بعدم زواج الأخت؟ هي ما كانتش أخت شقيقة، وبعدين زي ما تكون هي بتستعطفه يعني عشان ما يغلطش ويغتصبها، فقالت له يعني بدل ما تعمل الغلطة السخيفة دي اتكلم مع أبويا في هذا الأمر عشان بس تفلت من إيده، لكن ما قدرتش.